فإذا خلوت وأن تنظر لهذه الأفلام وهذه القبائح فتذكر أن الله الآن يراك وأن الله يعلم بحالك، فلا تقل خلوت، ولكن ذكر نفسك أن الله يراك. ثم يا أخي، الزمن يسير ويذهب بالطاعة والمعصية، والله ما وقف الزمن عند طائع ولا وقف عند عاصي. ذكر نفسك أنك لو صبرت هذه الدقائق ذهبت بلا معصية، وأنك إذا فعلت هذه المعصية ذهبت بالمعصية وأورثتك فسادا في قلبك، وضيقت عليك حياتك، وسببت لك الشقاء، وربما حرمت النعمة من أجل هذا. فتذكر نفسك بهذا، ثم تذكر أن العين ستشهد عليك، أن العين ستشهد عليك بما رأت بين يدي الله سبحانه وتعالى. فاتق الله سبحانه وتعالى.